شي حلم هاد الايام روحاني، تحلمي تعرفي شنو كاين. شوفي الكارطه ديالك شنو كتعطيك. كاين عندك واحد الحنطي هنا كيتبدل، كيتغير معاك، حتى الصفة ديالو كتغير، هو كيزرعك. هاد الانسان عنده سحر ومتبوع، متبوع من الناس واقفين بينك وبينه. كاين الغيارات، كاين المشاكل، كاينه المراة الكبيرة، وكاينه الحنطيه، كاينه حتى البيضة. واخا باغي يرجع ليك كيجيو في طريقك، ولكن ربي غينصرك عليهم، غينصرك على هاد الناس. مازال غتفرحي مع هاد السيد. مازال غتفاجئ الغمة اللي عندك، ومازال نتيا غتفرحي على صحتك. شي حاجة عندها علاقة بالطبيب، وراق الطبيب غتفرحي عليها. كاينه التريكه في طريقك، وكاينه عندك فلوس في طريقك، وكاينه حتى الوجه الجديد. انتي طالبه الله على شي حاجة جديدة غادا تكون، ربي غيفرحك. ومازال انتي عندك خبار على وراق البلاد البعيدة غادي يكونوا، شي ورقة غتطبع، فيزا، باسبور. ولكن كتقولي هاد الطريق عندي كتأجل. كاين ناس من دم هاد الابيض هذا وما كيهضروا فيك بالسوء، تليفونات خدامين، يعني ما مخليينش من حقهم هاد الناس هادو. قلبك، تخمامك باش ياتيك الله، باش ياتيك الله. قلبك، تخمامك باش ياتيك الله. قلبك، تخمامك باش ياتيك الله. ياتيك الله بعتبه، ياتيك الله بعتبه. غتبدلي العتبة من هنا 3 وقات، ما غتبقايش في هاد العتبة هادي، داخله العتبة جديدة غتزهري فيها وغترتاحي وغيرتاحوا فيها مواليك. طاقتك غترجع، صحتك غترجع، كلشي غيتجدد. لان قلبك على الانتقال، قلبك على طريق الزهر، طريق قصيرة كاينه فيها الخير الحمد لله، والعتبه غتزهري فيها، عندك فيها الخير. كتقولي طريقي ما ميسراش وعندي عكوسات، ولكن ربي غيفك الضيق اللي عندك في ماديات، فلوس، ومازال تا وراق غيكونوا، وهضره وكلام غتكون صريحه بينك وبين الابيض على وراق. وعندك الميمه في طريقك، ومازال يكون عندك النصر وعلاماتك واقفين. كاينه مرا، المشكل انه كاينه وحده كتدخل بينك وبين الحنطي، اللي عندها الحنطي واللي عندها البيض. كاينه هاد البيضة هادي، مرة كيسمع كلامها، ملي كتشوفو كيخرج طوعها كترجع تقاد ليه باش يرجع للطريق ديالها. والغرض مادي من طبيعة الحال، الفلوس. ماصين هاد الانسان واخد اللي رزقو ما مخلينش، يعني كيدمروا عليه بحال الحمار، ما تيطيحش كلمته من الارض. هاد الخبزة اللي عندك انتي مع الذكر كنشوفها مقسومة على جوج، مشروكه. هاد السيد كيبغيك وكيحماق عليك، ولكن هاد الناس ما مخلينكمش في حالكم. مريض شبعان عوارض والسحر، تلاقاو عليه جوجات الطريق. لكن ربي غينصرك على هاد الناس وعلى افعالهم وعلى السوء اللي دايرين فيك. ياتيك الله برجال الله عندك في الطريق، الميمه واقفة عندك في الطريق، كيرجع يوقف عندك شي حاجة ديال الدم. انتي بحال كتسيلي الدم شي وحده فيكم، اولا كتذبح. كاينه اللي كتذبح في عرفه وضحية، مازال ربي غادي يفرحك وعندك الرزق في طريقك. وعلامك واقفة على خبارة الخير. انتي غتسمعي خبارة الخير في طابلة المخزن، عندك اوراق كانوا محبوسين وواقفين، كان عليهم غيار وبكا ودموع. غاتسيني شي ورقة والورقة ثقيلة وعندك الزهر والبيبان مفتوحين ان شاء الله، والعارض اللي داخلك هاد الايام غادي يتهز عليك، عندك الفرج. كتقول لك الميمه ما تضيمي ما تبكي، انا معاك في كتافك وربي ناصرك وميسر لك الطرقان، وانتي بنت الصالحين وفايت فيك حساب الزيارات والسادات، وباقي ربي غيكون معاك وعندك الخير في طريقك. الحمد لله طلعت لك فرحه في طابله المخزن، بشارة حتى على اللي عنده مشكل هنا ولا المريض اللي عنده طابله الطبيب. نشوف كاين اخبار الخير. كملوا المجموعة الثانية باش ما يقولوش لك القراءة ديالنا وقفات وما كملتيش لينا. هي normalement صافي تحبسات القراءة، خصني نسالي لان غنكون انا كنعيا كنجهد راسي والملوك ديالي كيطحنوا، كناكل انا الدق. ومع ذلك دابا راه بزاف اللي كيدخلوا يسمعوا geste ديال like ديروا لك ما كديروش لك، ابسط حاجة ما كديرش. هادوك ما كياخدوش قراءتي، ما كتوصلهمش، كتوصل الناس اللي النية ديالهم واصله، تايقين داخلين بالفرح بالخير، حاطين يديهم معاونينك داعمينك واقفين معاك موصلينك. هادوك الناس قراءتي كتوصلهم ان شاء الله. والخير الخير عندك في طريقك، البكا والدموع والغيار غيكون ان شاء الله عند الناس اللي مآدينك هنا في الطريق وواقفين ليك بالقلم وبالسحر، مازال يعطيوك بالظهر ومازال عندهم مشاكل في هاد العواشر تخلف لهم الامور وينوض لهم الصداع. ربي حافظك من شر الخلق. الحمد لله. قال لك مصائب قوم عند قوم فوائد. وانت عندك شي بشارة من بعد غيار ولا من بعد صداع غتشوفيه عند ناس، ولا شي مضاربة غتشوفيها بحال غتجيك خبار انت من بعد. غتشوفي ناس سمرين هاد الايام، سواء طلعوا لك في التلفزيون، طلعوا لك في التليفون، عندك الكحل غتشوفي ناس سمرين، طالع عندك حتى اللون الازرق، بحراويه وطالبه رزق من الله وربي غادي يفاجئ عليك قلبك تخمامك باش ياتيك الله. قلبك تخمامك باش ياتيك الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. اول حاجة كاينه تقديم على عمل، كاينه شي طريق، كاين وراق غيدفعوا، كاين تليفونات، كاين قبول في عمل، كاين شي انسان غيتدخل في عمل غيكون فيه الخير. عندك اتصال من واحد حنطي، العتبة مازال كتخرج لك في الطريق، عندك عتبة وغيكون فيها الخير. وعندك هاد السيد الابيض بينك وبينه غيكون الزهر وغيتقاد معاك وغتفرحي انتي وياه وعندك الخير. العارض اللي بيناتكم غيتحيد، سواء كان الزوج ديالك جا معاكم عتبة راه غيكون الزهر وغيكون الخير. وعمر هاد الناس اللي داخلين بهاد الطاقة السلبية وبهاد الشر ما غيتغلبوا عليك، ربي غينصرك بعدا على عتبة انتي فيها السحر غتبدليها. بالنسبة للعزبه او للانسانه اللي مفروقه مع الذكر راه باقي ربي غيفرحك، وباقي عندك عزبه جديدة وبيت فراش جديد وعندك الزهر، وربي غينصرك من بعد الغيار والدموع اللي عندك في الطريق. نديروا لك الاخرة ونقولوا لك bye bye مع السلامة. كيطلع ليا الشمع بزاف في هاد الطاقة، كاينه شي وحده هي كتضوي الشمع، هي كدير زيارة ولا كتضوي في محل الشمع ديال رجال الله، هما اللي النوبة كل نهار كتضوي المالك ولا مرة في الاسبوع كتشعل شمعة بيضاء. كنشوف شي حاجة ديال الشمع طالعه في هاد الطاقة، ديري شمعة بيضاء ضويها في العتبة ديالك الاثنين ولا الخميس راه غترتاحي، كاينه الخير وكاينه الفرج ان شاء الله. الشمع الابيض حاكم على كل شيء، الله يبيض لك الايام والطريق. بسم الله. بغينا هاد الغيار يفوت. اللي كيطلع لك في الطريق، حيت فعلا داخله عندي بواحد الطاقة راه ما ساهلاش. جوادك انت كيقول لك حلي يديك، حلي يديك وخدمي راسك بيديك، عندك البركة بين يديك، عندك السوارت ديال البيبان المقفولة، يعني ديري شي حاجة لراسك انت كنتي كديريها. علاش كتحبسي؟ كتبداي كيبان الضو عندك، كتبعي شي حاجة وكتوقفي من بعد. هادشي ضوك شاعل ان شاء الله، منصورة وعندك نجمه الحظ وشمعتك شاعله ان شاء الله، والضو ديال الصالحين زيارة. كاين شي حاجة واقفة هنا روحانية، وعندك حتى السيد انت اللي في طابله المخزن عنده اللبسه سمر وزين هذا، ومن شي ضحك تيخواو ليه حناكو بحال عنده الغمازات وزين، والضحكه ديالو زينة في طابله المخزن واقف في الطريق. قلبك على الزهر وطالع لك الزهر في طريقك، وترشي الزهر في العتبة وتضوي الشمع اللي كتضوي انت اللي موالفه كديري. هانتي العتبة ديالك فيها شي حاجة روحانية، نقولها ونعاودها، شي حاجة كدار في العتبة، يا بخور يا زهر يا بارفان كترشيه، كتعطري المكان ند كتشعليه، شي حاجة عندها علاقة بجواد ملوك العتبة، العمار ديال العتبة عندك. علم الفرح كاين، نقدروا نقولوا الباب اللي مفتوح عندك انتيا باب النصيب، باب الزواج، طريق عتبة جديدة كاينه انتي وذكر. وكنشوف هنايا كاينه الفرح، كاينه طرقان وما غيتحلوا. هاد الطاقة عكس الطاقة الاولى. هاد السيدة هادي اللي كتسمع ليا دابا راه طالبه فتح البيبان، وربي غيفتح لها البيبان وغيطلق سراحها. انت التابعة اللي عندك، التابعة اللي عندك غتقطع، غتموت، التابعة ديالك غتقطع، ما غتجيبيه قاصده ولي صالح، غتشربي من عين. كاينه الماء طالع عندك فيه الدواء وفيه الشفا وفيه المنفعة، كاينه الخيرة بنت الخير، كاينه الزار عندك الحمد لله، العلامات كلهم واقفين كيقولوا باللي كاينه الفرح. وكاينه هاد السيد هذا عندك داخل العتبة، من بعد ما انتي غتقضي شغالك هاد الايام، غتشمري على كتافك وغتعالجي راسك وغتاخدي بالاسباب والمسببات وغديري طاقة روحانية وربي غيجيب الفرج. واقف عليك بخور العواشر لالا، بخور رجال الله، سبعة البخور، الجاوي المكاوي والعود القماري والسرغينه، لوان رجال الله، يعني بخورهم البخور الطيب. تبداي تلقيه في هاد الايام، في هاد العشر الايام تبدايها تلقي البخور الطيب، الصندل، العنبر، كل نهار تلقي نوع ديال البخور يكون طيب، حتى ديال الحج الى عندك غيفرحوا عمارة العتبة. يعني حاجة بسيطة ماشي شي حاجة صعيبة، وترشي بالزهر والريحه وديري شي حاجة ليك وبخري راسك، راه غيطلع لك هادشي بالزهر ان شاء الله ويكون القبول وعلمك واقف ان شاء الله، وغتبشري على اخبار الخير والعتبه غتفرحي فيها ان شاء الله. ربي دخل عندك ذكر انتي بعدا العتبة هذه محقه عندك، كاينه اللي داخل الابيض، كاين اللي داخل عندها هاد السمر، قلنا السمر وقبل ما نكشفوا على الكارطه اللي لتحت السمر كاين. ايوا الله يفرحك ويقضي غرضك ان شاء الله ويستر الامور. هادشي اللي بغينا، وصلنا للطاقة اللي بغيناها وبغينا ربي يفرحك بها. نشوفكم ان شاء الله في فيديو اخر المجموعة الثانية. تهلاو ليا في راسكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اني هذاك. نشرب الريحة.